أيها السادة، استمعنا إلى الدقات التقليدية لإذانا برفع الستار. أطفئت الآن أضواء الصالة وارتفع الستار عن أم كلثوم. في الأول الواحد بيبقى كأنه بيتحدى نفسه يرسم أم كلثوم مظبوط بقى، عينين وحواجب ومش ومش عارف ايه، يبقى نوع من يعني إثبات لنفسه إنه ممكن يرسمها. اللي بيها لو حد شاف الشكل قدام أم كلثوم يبقى هو كده مبسوط خلاص. وبعدين بيعدي بمراحل بقى لغايه لما يفهم الارت، يفهم يعني ايه كتله وفراغ، يعني ايه تاتش، يعني ايه مساحه، يعني ايه الخط بيعمل ايه. يعني بيبتدي ينسى خالص انه هو بيرسم ايه، بيرسم مين، قد ما بيهتم بانه يعمل الفرقه دي في المساحه دي وتبقى مقبوله، وفي الاخر تبقى ام كلثوم. وهو ده بقى اللي يسموه السهل الممتنع بقى، انه الواحد يقدر يعمل ام كلثوم والفرقه من غير ما يكون دي ام كلثوم بملامحها المعروفه، بحواجبها بعينيها مش عارف ايه، ما تبقاش هي ديت البطل. لكن البطل الكتله والفراغ والتاتش والمساحه والكلام الحلو ده، خط اللوحه، تبقى اللوحه هي البطل، مش بس ام كلثوم يعني. سادتي وسادتي، من مسرح حديقة الأزبكية بالقاهرة، من بقعة تقع في قلب القاهرة، تلتقي الليلة حول القاهرة القلوب. الترقب
باد على جميع الحاضرين، وأكاد أراه حتى على جميع من يستمعون إلى الراديو الليلة، وهو ينقل لهم هذه الأغنية التي انتظروها طويلا وطويلا. تهتز الستار وينفرد الستار سيداتي وسادتي عن كوكب الشرق، الفنانة العريقة الأصيلة أم كلثوم، لتجدو لأول مرة في حياتها بلحن لفنان عريق أصيل هو الموسيقار محمد عبد الوهاب. سيداتي وسادتي، أم كلثوم. لما كبرت بقى وشويه كده اكتشفت انه بيقولوا لي الووتر كلر ده خامه صعبه قوي يعني، بس انا كنت خلاص حبيتها يعني، خلاص ما اعرفش طبعا، ما يهمنيش بقى، انا كنت بقى انا بحبها وخلاص يعني، هي صعبه هي سهله مش هتفرق يعني. الاداء يعني مع شويه تركيز على بعض الالات، بعض الناس اللي بيعزفوا مش عارف ايه، لكن بيبقى الجو العام هو يعني الالوان واللمسات كده وكده، ده بيبقى هو الاهم بالنسبه لي يعني. مش عارفك، ساعات احس ان انا بس عايز اعمل التركيبه دي، ام كلثوم او غيرها يعني، بس انا عايز اعمل التركيبه دي. طبعا بحب ام كلثوم طبعا، بس ساعات كتير ببقى عايز اعمل الاداء ده اللي فيه خط بقى، اللي فيه ايه يعني، ما مش عارف بعمل ايه. دايما يعني بتحايل على الشغل وانا بشتغل، بتحايل عليه ان انا اعمل نفسي كاني مش عارف بعمل ايه، عشان يطلع فيه الفطريه والتلقائيه والحريه، الشغل اللي انا لا قصده ولا اعرف اعمله لو انا ركزت يعني. لا الزيت جميل طبعا، الزيت يعني ملك الالوان يعني، رغم ان انا عاشق للميه، بس الزيت ملك الالوان طبعا. مساحه وخط ولون، هو ده قصتي. انا مش ام كلثوم طبعا، انا بحب ارسمها ما فيش شك يعني، بحبها كصوت وكده، لكن وانا برسمها انا دايما بفكر في
في العناصر الاساسيه للعمل الفني يعني، وانا مشغول بيها، هو ده اللي انا مشغول بيه دلوقتي. هتقول لي ام كلثوم، طبعا، ما ام كلثوم موجوده، يعني لو عايز ارسم ام كلثوم هي موجوده، بس بيشغلني جدا وانا برسم انه هل التكوين مقبول، هل التونات حلوه، هل الفاليو بتاع الكالر حلو، يعني قوي انف، يعني ده بيبقى يعني المسيطر عليا اكتر من طبعا ام كلثوم. خلاص احنا بنرسم ام كلثوم يعني، ما يعني مش هنشك في كده. انا بشوف انه الفن ده 3 حاجات مثلا: علم، فهم يعني ايه فن بالدماغ يعني، وبعدين حرفيه، وتملك الواحد يقدر يبقى على قد ما يقدر انه يملك انه اللي عايز يعمله يقدر يعمله، رسم يعني. والحاجه كانه التلت التالت ده اللي هو الجراءه. تقولي طب الجراءه دي سهله؟ مش سهله. الجراءه متهيألي يعني شيء مهم جدا. في فنانين شطار قوي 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 بس ما عندوش جراءه، فتلاقيه دايما خايف يعمل كذا، خايف يعمل كذا. انا طبعا بجتهد في الحدوته دي، مش يعني ما اقدرش اقول ان انا جريء، لكن انا بهتم جدا انه ابقى جريء واللي يحصل يحصل. وغالبا لو الواحد ساب نفسه للكلام ده بيطلع احلى من اللي الواحد بيتخيله وبيحلم بيه. انا بشوف انه الواحد العمر ايا كان الواحد حتى لو عاش 100 سنه يعني، مثال العمر مش هيكفي الواحد يبقى فنان يعني. عشان كده انا شخصيا بتكسف اقول على نفسي فنان، مش تواضع ولا حاجه، بس لانه الحدوته كبيره قوي قوي قوي. محتاج الواحد مثلا 400 سنه مثلا عشان يقدر يقول انا مسكت حاجه يعني. فعشان كده يعني الواحد يصحى الصبح كده ويشتغل، بالتالي ده العمر مش هيكفي حاجه، لكن ده يعني ده اقل واجب يعني. انا بحب بقى حته غرابه يعني، ساعات يبقى في حته في الشغل كده بجربها، اقول يعني انت يعني تعمل ايه؟ يعني اللون ده كله ما فيهوش اخضر، يعني مش عامل اخضر. انا بقول ساعات احس كده لو عملت حته خضراء فاقعه قوي كده هتعمل ايه؟ هل هتبقى حلوه ولا لا؟ هو ده بقى، هي دي الهوايه بقى. دي الهوايه. المحترفين طبعا يعني ايه بيشتغلوا سيستماتيك، بيبقوا فاهمين كده ويعني عندهم خبرات يعني. لكن احساس الهاوي انه بيجرب بيلعب.